تعرف جمركية جديدة لسوريا في المرسوم 110 الجديد راح يبدأ 1/6 جون الشهر القادم، والتعرفة أكثر صلاحيات لرؤساء المعابر الحدودية، صلاحيات أكبر لحتى يتم عملية الترانزيت والدخول والخروج بطريقة جدا سلسة إن شاء الله، وهذا ما نتمناه لسوريا. والتعرفة الجمركية الجديدة هي منسقة ومناسبة للجميع إن شاء الله تكون يعني منيحة. طبعا بالنسبة لموضوع الدخول إلى سوريا من ماي 18 اليوم ل 31 عطلة العيد، من يدخل في هذه الأيام بسيارته تبقى سيارته لمدة شهرين بدون دفع الرسوم، وإن شاء الله عيدكم مبارك. بالنسبة للجرار اللي كان عم بيشيل القمح وسوى ضجة على مواقع التواصل الاجتماعي، صراحة لحد هلأ نحن ما قدرنا نحدد إذا كان هذا الفيديو قديم أو الفيديو حديث، وطبعا إن شاء الله طبعا هذا الشيء حرام أكيد، طبعا إنه هذا نعمة الله بالأخير. تحياتي، احفظوا وانشروا الفيديو، صلوا على النبي، سلام.